طلعة سريعة، طالعة نيلة بالكيتة بالروضة، اجيب كم من شغلة. رجعت كم شغلة وراح اجيب كم شغلة للبيت. يعني الساعة راح تصير 2، لازم الساعة 3 اروح اجيب ميلا. يلا خل ادخل الزارة. اشوف شنو بيها سريع. يعني الوقت يمر سريع سريع بصراحة، ركض ركض. هذول احبهم، هذول احبهم، يعني هيج جو يلبسون. والله منزل شغلات حلوة. بس لازم اجيب وياي ميلاية، ميلا لازم اجيبها. ما احس ما اخذ راحتي بصراحة، ما اخذ راحتي يعني بالطلعة. اذا مو ميلا وياي حتى اخذ راحتي بالطلعة. اذا هي وياي رأسا تروح على هذا البالون اللي هنا تاخذ من عندهم هذول، ركض تاخذ. ندخل على هاي المكياجات، والله عاجبني اخذ كم من شغلة. هذول هواي احبهم، بس الواحد 11. يلا بعدهم ما مسوين عرض، انتظر العرض. هسه راح انزل جوا على الميديا مارك، اريد اخذ ميكرو للبيت، ان شاء الله الاقي واحد زين. بعدها اروح ركض على ميلا، اجيبها من الكيتا الروضة وارجعها على البيت. بصراحة نروح على البيت وباكر اخليها تطلع ميلا، عندها بكرة عطلة سبت واحد. وهسه نشوف الميديا مارك شنو عندهم عروضات. ميديا مارك اني اجيت يعني بس على الميكرو، بس والله هم رايد لي خلاط ما صار هواي قديم، 79 هيك الشغلات هواي حلوة. عاجبني هذا بصراحة، هذا هواي رخيص 24. بس أنا أريد آخذ شي يعني بصراحة يبقى يعني يطول وياي يتأخر. وهاي الميكروات هذا الواحد 79، ما أعرف يا نوعية آخذ. هذا 87. هذا حلو، اوه ابداع، بس ب149. ابداع ابداع. هذا ب100، ما اعرف شنو اخذ. انا احب بصراحة كله على اللمس، كله على اللمس على اللمس على اللمس، ما اضوج من هاي، اضوج. نشوف بعد شنو، نشوف. هذا حلو بس ب239. هذا كله على اللمس. هذا ب129 على اللمس. هاي الغسالات، أنا عندي غسالة الحمد لله والشكر، عندي نفس هاي النوعية، إبداع هاي النوعية. هذا سعرها 1799، يعني 1800. ما أعرف شنو آخذ. يلا راح ناخذ هذا إن شاء الله. هذول هم حلوين، يراد لواحد من عندهم. والله عندهم شغلات هواي حلوة بصراحة، هواي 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 حلوة. أريد الجدر اللي يعمل بطاطا ويعمل دجاج ويعمل كل شيء، اللي بدون اي هو هذا. هسه كنت يمهم هذول هواي حلوين، هذول بدون زيت، يعني صحي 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 يكون. هاي الماكينات الرجالية، خاف أحد يريد بالميديا مارك، أسعارهم حلوة بصراحة. هاي المكانس الكهربائية، أنا عندي النوعية هذه، هاي عندي والله ما أتذكر، هاي ما أعرف، هسه أشوف. لا ما موجودة من النوعية، أنا أخذتها من عندهم بس ما موجودة نفس النوعية. مرات تخلص يعني يغيرون الماركات. هذول هاي المكناسة هذول، بس ما عندهم نفس النوعية اللي أنا عندي من عندها بالبيت. طباخات هاي أخذت واحد نفس هاد، نفس هذا أخذت. يعني سعره ب1000، مسويه ب1000، كان 2456، يعني كسبته بصراحة. وهذيك التلفزيونات هناك وايد حلوة، عندهم شغلات، بس أني يعني على السريع راح آخذ إن شاء الله الخلاط، العفو الميكرو، وظني رايحة على ميلا آخذها على البيت إن شاء الله. أكمل لكم، أطلع بعد وأكمل. سلام. ميلا تتعدى كل الناس. يعني اليوم احتفالات مال اكتوبر، والله يعيني على ميلا هي والسكوتر تبعها. وطلعت بملابس البيت، ما قبلت حتى تلبس شيء. يلا ميلا اطلعي اطلعي. يلا يلا امشي. اي جاي هو احتفالات ميلا اعرف، لان ميلا ما كانت تعرف البارحة، هاي من البارحة. اي امشي خلينا نروح نشوف هناك بعد شكو. تعالي هاي هنا باعي، هنا جاي يبيعون هاد. تعالي اي ice cream امشي. اي خلينا نشوف هاي شنو. تعال هذا اللي احنا نحبه ميلا، خلينا نلزم دور ناخذ من عنده. يا لكن اوقف هنا ميلا، اوقف نلزم دور. راح اشتري من هذا وبعدين اصور لكم.